ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم في حلقة جديدة. هذا الفيديو اليوم راح نعلمكم شلون تسوون حرب البيض. طبعا اول ما تدخلون تجون هنا تكتبون 2003، بس يكتبوا يعني ورايا ما يحتاج. هنا نكتب PW.MineBox، اتوقع اي box PE، قصدي PE. ما ادري ID ما ادري شنو، ايه هيك نكتب. انا حافظه مو على الغيب، قاعد فاتح الفيديو هنا. اي هسه شباب نجي هنا نرمي مثلا يا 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 يا، نكتب اي شيء. هنا يقول لك كذا، هذا ما عليك بيه لان انا يعني عندي ال server. وهذا اول ما تدخل راح يطلع لك كتابة هيك ما ادري ايش مكتوب بيه. هاي اول كتابة، اوقفوا لي هسه. اي تجون هنا راح يكتب لك غير login، هاي شوفوها، راح يكتب لك غير هاي. وال password، ال password ليش تخلون اذن؟ اكتبوا اي password، مو لازم password كم، لازم اي password مو password كم. لحد 10، إيه. عادي اي رقم لحد 10، لحد هالشي. قول لهم لازم بس لحد 10، مو لازم لحد 10. سووا يعني اي شيء، باي شيء، اي رقم ببالكم. قول لازم تتذكرون. لازم تتذكروها ما صدق. يعني أنا حافظ، عندي رمز حافظه وكتبه قبل لا أصور، لأن يمكن ينباق منك، فللصور إيه. للصور فيديو وانت قاعد تكتب ال password مالك هذا، لان اخذ منك ومي يسترجع. ايه طبعا ايه راح يجيك، مو راح يجيك login، هاي ال login. كتبوا slash هنا، slash login. انا راح اكتب login. ايه لما يطلع لك هنا هاي ريتها قبل، وال password اكتب اي password براسك، مثلا اي password، يعني شكو password براسك انت يعني تحفظه. هذا مو شرط password اصلي، مثلا 7 7 7 7 7 7 7 9، هيك اي شي عادي، ما يهمك سووا، ما يهمك اللي براسك. اي طبعا بس هذا كان مقطع. ال like والاشتراك، شي يقول لي ال like والاشتراك. اي لا تنسوا ال like والاشتراك، شي يقول لي. السلام عليكم. كفي هنجي ويا ذول الجماعة. بس هذا كان المقطع، لا تنسوا ال like والاشتراك. See you later. السلام عليكم.